أنا فاتقون خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان كان لهم جنات الفردوس الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون ولقد خلقنا الإنسان والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون ووصينا الإنسان وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني اركب معنا يا بني لا تقصص روحك يا بني إنها إن تكو يا بني أقم الصلاة يا بني إني أرى بالمنام ستة إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور ولكن الله سلم يومئذ السلام جرميو إنه عليم بذات الصدور ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور وإذا مس الإنسان فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان وجعلوا له من عباده جزءا ثم ادعوهن جزءا جدميو إن الإنسان أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون ووصينا الإنسان أفأينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد خمسين ولقد خلقنا الإنسان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا معك ولا تطغوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا ولغوا لبغوا الذين طغوا في الميزان والوزن وأقيموا الوزن جدميو بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وراها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان كركر فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان وجمع فأوعي إن الإنسان على الإنسان حين من الدار إلا الدهر جرم لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان لا أقسم بهذا البلد وأنت إل فتل متل ثلاث بهذا البلد ووالد وما ولد لن ندبا أن دعوا للرحمن ولدا ندبا إن إلهكم لواحد لن ندبا سلام على موسى وهارون لن ندبا للسائل والمحروم لن ندبا والسماء والطارق لن ندبا وما أدريك ما الطارق لن ندبا وما أدريك ما الحاقة وما أدريك ما سقر وما أدريك ما يوم الفصل وما أدريك ما يوم الدين وما أدريك ما سجين وما أدريك ما إليون وما أدريك ما الأقبة وما أدريك ما ليلة القدر وما أدريك ما القارعة وما أدريك ما هي وما أدريك ما الحطمة الله الصمد ندبا لقد خلقنا الإنسان
الإنسان اقرأ باسم ربك الذي خلق أوتوا الكتاب كتاب الهر بالهر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء والسارق والسارقة أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن رسل الله الله أن تقوم فيه إن أحسنتم كلا نمد هؤلاء وهؤلاء الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات بطشتم يعلمون فنظر نظرة أسبابا لسبابا سيئة حمية السابقون وأصحاب الميمنة ما أصحاب المشأمة كروا أصحاب المشأمة لما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون سلاما فدكتا دكة والتفت الساق بالساق قواريرا خلق دكا صفا رابية مردية خلق ناسية بالناسية خلق الإنسان والتين والزيتون وطور سينين يا زندي والصديقين يا زندي والمقيمين يا زندي للخبيثين يا زندي غير مدينين يا زندي منيبين يا زندي والمنيبين يا زندي وطور سينين يا زندي لقد خلقنا الإنسان والعاديات دبها فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا فجمعناهم جمعا وأكثر جمع ثلاثة إن الإنسان سورة العصر مكية وهي 3 آيات الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إن الله يبشرك بكلمة منه واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وكلمته ألقيها إلى مريم وروح منه وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ومن عاد فينتقم الله منه فلا يكن في صدرك حرج منه أنه عدو لله تبرأ منه ليستخفوا منه فالنار موئد فلا تك في مرية منه وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه خبزا تأكل الطير منه وهم في فجوة منه يكاد السماوات يتفطرن منه وإن يطلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه أما آتيناهم كتابا يبين فهم على بينات منه وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه وأيدهم بروح منه فاقرأوا ما تيسر من القرآن علم أن سخط الله أن سلام أن سبح
أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله ليوم تمت فاقرأوا ما تيسر منه حق إنه ليئوس كفور ولئن ذكرناه نعما بعد ضراء مسته ليقولن خمس ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور دكري إلا الذين صبروا فرد وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير أربعة فلعلك باخئ فلعلك تارك أئنا لتارك وما نحن بالتارك وضائق به صدرك أن يكونوا لولا أنزل عليك ثلاثا أو تكون أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل أم يقولون افتري قل فأتوا بعشر صور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين ليمن فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فأنتم مسلمون من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وهبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون بي ولا تكونوا شمنغلوا أول كافر بي فلما جاءهم ما عرفوا كفروا بي الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون بي فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت بي وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم بي ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به والراسخون لكن الراسخون جدا في العلم يقولون آمنا به ملء الأرض ثلاث ذهبا ولو افتدي به وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به واتقوا الله الذي تتساءل عليك تساءلون به إن الله نعما فنعما جدا يعظكم أربا بي يريدون أن يتحكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا بي وإذا جاءهم أمر من الأمر أو الخوف أذاعوا بي حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله بي ونسوا حظا مما ذكروا به وقد دخلوا بالكفر أربا وهم قد خرجوا به وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به أو فسقا إلا لغير الله بي فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت بي فاستبشروا بويكم الذي بايعتم بي قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدريكم بي ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به أثم إذا ما وقع آمنتم بي ولو أن لكل نفس ظلما ما في الأرض لافتدت بي ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون بي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت بي يغاث الناس وفيه يعصرون وقال الملك اوتوني بي سواء منكم من سر القول فألقى إليهم القول قل ربي يعلم القول أولم يدبروا القول ولقد وصلنا لهم القول بعضهم إلى بعض القول
الذين يستمعون القول لقد سمع الله قولا يضاهون قولا واجتنبوا قولا إنما كان قولا قد سمع الله قولا وهده 6 جوى إلا قول ومن جهر به والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أن تكون أمة هي أربع من أمة إنما يبلوكم الله به إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولقد قال لهم هارون 3 من قبل يا قوم إنما فتنتم به فإن أصابوا جدا فالخير اطمأن به حنفاء ويقيموا الصلاة حنفاء لله جدا وغير مشركين به مستكبرين به فقال أحطوا بما لم تحطوا به وإذا يتلي عليهم قالوا آمنا به فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وليس عليكم جناح فيما أخطأتم أو أخطأنا به لكنا عباد الله المخلصين فكفروا فأخذهم الله فكفروا واستغنى الله فكفروا به فما زلتم في شك مما جاءكم به قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به أتواصوا به فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به واسروا قولكم أو اجهروا به يهدي إلى الرشد فآمنا به وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به السماء منفطر به لا تحرك به لسانك لتعجل بنزل ومن يكفر به من العذاب فالنار موئده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون صراحة ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد إني كمير هؤلاء الذين كذبوا على ربهم على لعنة الله على الظالمين ولا تقرب هذه الشجرة فتكون من الظالمين ولن يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال أهلي الظالمين ولئن اتبعت أهواهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين فويت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلم وما للظالمين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين ومن يتولوا منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين وما تدينا إنا إذا لمن الظالمين فإنهم لا
يكذبونك ولكن الظالمين قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين وإما ينسينك الشيطان فلا تكون بعد الذكر مع القوم الظالمين وكذلك نولي بعض الظالمين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين ولا تقرب هذه الشجرة فتكونا من الظالمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين كداب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين وإمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولا أوضعوا لولا أنه جدا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف شفا حفرة هير فنهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين فإن فعلت فإنك إذا لمن الظالمين ويقول لشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين وغيض الماء وقضي الأمر واستوى على الجود وقيل بودا للقوم الظالمين الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين ممدود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين قالوا جزاؤه من وجد في راده فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين إن ويثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ولا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين ولئن مستهم نفرة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين فنادي في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض قالوا تقى وقاسية قلوبهم وإن الظالمين ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين فأخذناه أو فأخذتهم السيئة فجعله غثاء فبودا للقوم الظالمين رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وقوما وإن لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين ذكري وما كنا ظالمين فخرج ثلاث منها خائفا يتركب قال رب نجني من القوم الظالمين قال لا تخف نجوت غدوت فلا فوت من القوم الظالمين خمسين فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين قالوا إنا مهلكوا آل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين فمن تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين لمثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إن شجرة الزقوم إنا جعلنا فتنة للظالمين أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين إذ القلوب لدي الحناجر كاظمين ما للظالمين يوم لا ينفع الظالمين
الظالمين لهم عذاب أليم ترى الظالمين ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين وعليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين فكان عاقبتهما أو من أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعي إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ونجني من فرعون وعملي ونجني من القوم الظالمين قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين وقد ضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين يدخل من يشاء في رحمته والظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغون عوجا وهم بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون النبر أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم خمس أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعاقبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.